أتمنى لي فوز، أتمنى لي كل شيء يكون منيح. طالما نحن مع بعض ولا أي شيء ممكن يفشل بحياتنا. تجهيزات الحفل منيحة سيدي؟ ايه منيحة. مرحبا. تحياتي. مرحبا. أهلين. أهلين. كيفكن؟ جاهزين؟ إيه أستاذ أكيد. بتمنى اليوم تقدموا أطباق بتجنن وترضي الضيوف. الكل رح يكون مبسوط أستاذ. الأكل رح يكون مميز. منيح، ممتاز. رح ألكن برنامج اليوم. أول شي الأولاد تبعنا رح يأدوا رقصة وبعدها تحية العلم، وأنتوا لازم تتكفلوا بباقي الضيوف، اتفقنا؟ في عرض للأولاد الصغار؟ بس هاد مو بالجدول. وشو يعني؟ أنت ما رح تفرق معك سيد شوريا. إيه أستاذ، قصدي نحن يعني ما نظمنا أكل لإلهم. مو مشكلة، في وجبات لإلهم، أنتوا اهتموا بالضيوف المهمين، وإذا بتحتاج لأي شيء فيك تتصل بمساعدي. هيك تمام؟ بالتوفيق. أنا خسرت أخي الصغير بمثل هيك شغلات من قبل. هدول الأولاد الأبرياء ما لهم ذنب، لازم أتصرف. يلا نروح، في عنا شغل. أبا جان، في تغيير بالجدول، في عرض للأولاد، وأنا ما بعرف شو لازم ساوي. نحن ما فينا نقتل هدول الأولاد، هذا الشيء غلط. هدول الأولاد ما لهم ذنب، لازم نلغي المهمة كلها. ونحن عم يموت عنا أولاد كمان. حياة هدول ما لا أغلى منهم، كل شيء في له ثمن. المهمة ما رح تلتغى. أنت اعمل أي شيء بيلزم لحتى تضمن إنه مهمتنا تتنفذ كلياتها. لازم كل الناس اليوم تخاف. تابعوا مهمتكم، ما فيك تتراجع. فهمت علي؟ فيكي، ايه؟ خليك منتبه خلال الحفلة. ايه؟ وصحي، في عندي شغل جوا بالمطبخ، خليك منتبه. مثل ما بدك، رح ضل منتبه. على مهلكم، ديروا بالكم منيح. مدام، يلا من هون. افتح الكراتين لنفتشهم لو سمحتي. انت ليش عم تفتش؟ نحن مستعجلين. أنا شوريا كان المتعهد، هذا التفتيش عم يضيع لنا وقتنا. ما بدك تتغدى؟ استعجل، هيك رح يتأخر الغداء. يا أستاذ، أحياناً نحن بنأجل الغداء لأنه شغلنا أهم بكتير، لازم نتأكد من كل شيء. شوريا، أنا عم دور عليك، أنت وين اختفيت؟ يلا تعال، بدنا نحكي بالتصاميم. شو في؟ مبين عليك متوتر كتير. لا. لو سمحتوا بعده هيك. شو عمي؟ يلا ضبوا هالغراض. كيف رجلك؟ كتير منيح، هلا ماشي الحال. مو شايفتيني واقف هيك مثل الحصان؟ وبالمناسبة أنا كمان كتير مبسوط لأني رح أقعد مع كل هالناس وهالشخصيات المهمة، ورح أحتفل وأحكي معهم بهذا اليوم المميز. أول شي خلينا نخلص التفتيش وهي الإجراءات كلها، وبعدين أنت بتقدر تحكي وتحتفل مع هالشخصيات كلها قد ما بدك. عيد سعيد لكم. شوريا، في عنا شغل بالمطبخ، أنا لازم روح، وأنت هلأ انهي التفتيش وأعرف عمي على المكان. إيه؟ أكيد. يلا تعالوا معي. الحقوني. عفوا شوريا.
أكيد نحن رح نفوز بهي المهمة. هدول الناس والشخصيات المهمة كلهم بعد شوي رح تكون نهايتهم. ما في وقت، الفرصة الأخيرة. بتمنى لو كلهم بينصابوا اليوم بهالضربة، رح يكون منظر مرعب. تخيل تشوف هالناس كلهم عم يصرخوا من الوجع. شوفوا يا اخواتي، نحن بهذا اليوم بنقضي عليهم كلهم، وكمان ما رح نخلي اي حدا. راح يموتوا كلهم. شو مساكين. عن جد شيء مو طبيعي. شو في يا شباب؟ شو صار؟ كيف هيك؟ جيبوا مي بسرعة، يلا بسرعة جيبوا مي. ايه زبطوا كل شيء. الو، يلا بسرعه. لازم ايه خالتي، ماشي. ايه ما هيك قولي. انا اسفه كثير خالتي، انت ما فيك تكوني هون بسببي انا. في عندي فكره، انا هلا بدي اجي على البيت مشان اتغدى، ووقتها انت بتقدري انك تجي لهون، وانا رح ضل معه لنيفي شوي. ماشي؟ لا تعملي هيك، ما في داعي. انت ركزي على الحفله، وانا حابه ضل هون، مو حابه اجي ابدا. خلص لا تاكلي هم نيف، انا رح اهتم فيه. وبالمناسبه اكل واخذ الدواء وهو نايم ومرتاح هلا. خالتي صدقيني الفريق كتير كبير وفي كتير شغل، والا ما كنت طلبت منك انك تضلي مع نيف ابدا. انا كنت ضليت. انا اسفه. ولا يهمك، انا بعرف بنتي انه نيف كتير غالي عليكي وبتخافي عليه، وانتي بتعتبريه ابنك من لحمك ودمك ومتعلقه فيه كتير. خلصنا تقريبا. ممتاز. ما هيك؟ عندك قلب كتير كبير، هذا اللي بيميزك. مزبوط، بس أنا تعلمت هذا الشيء منك أنت. أنت تبنيتي شوريا وهذا الشيء ألهمني كتير. أعطيتيه حب وحنان ما إلهم أي حدود أبداً. عملتي كتير مشان شوريا. إيه صحيح خالتي، أدوية نيف موجودة على الطاولة يلي جنبك. لحظة شوي، انتي شو عم تعملي؟ لوين اخذتي؟ مين اللي طلب منك؟ ما هيك؟ الو؟ اهتمي بشغلك، وانا رح ضل طمنك عن نيف كل الوقت. ايه خالتي ماشي، بعدين بحكي معك، باي. ناليني، ليش ساكتة وما عم تجاوبيني؟ جاوبي على سؤالي، لوين آخذة هذا الخلاط؟
شوفي ليش ما عم تردي علي؟ نحن بحاجة الخلاط هون، انت شو إلك شغل فيه؟ كنتي اخذتيه بدون اذن من اي حدا ابدا، وهلا رجعتي، في شي ما بعرفه؟ أنا خبيت شرايط التوصيل بالخلاط، شو بدي أعمل؟ ناطرة تفسيرك. مدام كان بدي أتأكد من المعدات مرة تانية مشان ما يصير حالة طارئة، وحسيت هذا الخلاط فيه شوية مشاكل، لهيك كان بدي أتأكد إذا عم يشتغل منيح. مو مشكلة، خلينا نتأكد منه هلأ. رح نجربه سوا ووقتها ما بيضل مجال للشك. طيب منيح، رح أتأكد من باقي المعدات. انتوا بلشوا شغل بالوجبات فوراً وأنا ما بطول. شكرا. وين المصاري؟ وأنا بهالحالة ما حدا رح يساعدني، كيف بدي أوصل على الحفلة؟ أستاذ لو سمحت بدي أحكي مكالمة بترجاك. رجاءً كتير ضروري، أعطيني تليفونك لو سمحت. هاي هي الطريقة الجديدة للسرقة؟ أستاذ لا افهمني رجاءً، لازم أحكي. بعد عني. مدام رجاءً اسمعيني لو سمحتي، أنا عندي مكالمة ضرورية، القصة قصة حياة أو موت، لو سمحتي ساعديني رجاءً لو سمحتي، القصة قصة حياة أو موت. هرب الزلمة. لا، إذا عرف أرمان بالقصة إنه غلطنا هذا الغلط أكيد ما رح يرحمنا أبداً. لازم ندور عليه، نحن لازم ما نخليه يهرب منا أبداً، نحن لازم نلاقيه. يلا خلونا نطلع من هذا الباب، يلا. لو سمحت قديش الساعة؟ الساعة 7. الحادثة رح تصير 26 كانون الثاني الساعة 8. إذا بتريد أنا بدي مساعدتك، لازم روح على الاحتفال اللي عامله السيد شوريا كنا، بترجاك وصلني لهنيك رجاءً. ليش رايح لهنيك؟ أنت باين عليك حدا بسيط، روح من هون. بس أنا أخي شفت زلمة كان لابس قميص أسود وكان راسه مجروح وما عم يقدر يمشي، شفته؟ في زلمة منصاب، مرق من هون شي؟ ايه أنا شفته. ايه تعا. شو؟ هو عرفه، قلي راح من هون؟ ايه من هون. أول ما تخلصوا الغداء أنتوا بتكونوا جاهزين، رح ننتقل للخطوة الثانية وننفذ المهمة فوراً. استعدوا، الساعة 8 تماماً. أرمان، أنا بدي أحكي معك ضروري، تعال. لوين راحت ناليني؟ هي مو مبينة. كتير خايفة ما ننجح بخطتنا. أرمان، هي مي هيك عم تضل حوالينا وعم تراقبني كل الوقت، أنا كتير متوترة. حاجة حكي فاضي بقى، شو صار لك انتي؟
لازم أعمل شي فوراً لشتت انتباه مهك، وإلا هلأ كل خطتنا رح تفشل. مرحبا. أهلا وسهلا. بدي تمتين. تسلموا ايديك. بدي اسألك يا أخي لو سمحت، شو بدك وحدة تانية؟ ايه على عيني. شو عم تعمل هون سيد تيواري؟ اسمع، عندي طلبية على الحفلة، بدي علكة وكمان بدي شوية قهوة. أخذ الطلبية على الحفل الرسمي؟ يا أخي، شفت في زلمة طويل بهالطريق؟ ما شفته. يمكن يكون متخبي بالسيارة. تعالوا ندور فيها. يلا. شباب، في حدا شاف زلمة لابس قميص أسود بهذا الاتجاه؟ منروح ومنشوف. يلا. انت كيف بتفكري انك تتراجعي؟ ما هيك شاكة فيني، وكمان عم تدقق علي، وهي عم تراقبني بتركيز بكل حركة. شافتني بالساحة وسألتني، واليوم وقت كنت عم باخد الخلاط كمان وقفتني. أرمان، طول ما مهك موجودة رح يكون كتير صعب إنه نجمع الأدوات. أرمان صدقني عم قلك مهك شاكة فيني هلأ. المهمة لازم تلتغى. هي لوين راحت؟ راح تنسي كليا موضوع انه نلغي المهمة. قربنا من هدفنا، ما فينا نتراجع نهائيا. لازم تعطي المسؤول الباقة وهو عم يلبس الجاكيت، فهمتي؟ واللي راح يصير بتعرفي. ناليني، أكلة هم هيك ولا في شي تاني؟ لا تقولي لي إنه أنت خايفة من الموت. أنت مانك مستعدة لهالمهمة؟ قولي. لا أرمان، مو صح. أنت فهمتني غلط. ناليني، طلعي فيني. هالشي أهم من حياتنا. المعنى نحن بوقت حلو لأنه اجتنا هالفرصة. لازم تكوني معي بكل خطوة. كلنا رح نموت ناليني. أكيد نحن رح نربح أرمان، ورح نقدر نحقق هدفنا كمان. وأنا بأكد لك هالشي، رح أضمن أني ما خيب لك أملك لو شو ما صار. ما بعرف قديش الساعة، قديش باقي وقت.
كتير منيح، قريب من الموقع. عفواً، قديش الساعة؟ 7:30. مهك، أنا بدي شوية مصاري. معك مصاري هون مهك؟ أنا آسفة فيكي، بس ما معي مصاري. ليش شو في؟ هو بدي أدفع لبياع الثلج، قلت بلكي بلاقي معك. شوريا جاب معه مبلغ صغير. تعال خلينا نروح نسأله. يلا يلا أختي. عشر دقايق رح شتت انتباه مهك والضيوف. انتي كوني جاهزة. مهك، هي غراضه. ايه هي لشوريا، بس وينه؟ ليش تارك اغراضه هون؟ صاير كتير مهمل. اكيد تارك فيها مصاري. استنى انا بشوفها. شو مشكلتك انتي مهك؟ سألتيني شي؟ ليش عم تفتحيها؟ ما شفتي جاكيتي جنبها يعني؟ شوريا، بعرف انه هي شنطايتك، بس انت ليش معصب كل القد وعم تصرخ؟ بدنا مصاري مشان ندفع لبياع الثلج بس. ليش عم تتصرف هلا وكأنه جواتها شي خطير؟ انتي بتعرفي ما بحب اي حدا يقرب على اغراضي بدون اذني. كنتي اسأليني بالاول. اذا انتي بدك مصاري فيكي تقولي لي، مزبوط؟ خدي هي مصاري. هو متوتر ولهالسبب عصب هيك. تفضل تعال. ممكن يكونوا موظفين أرمان من بين العناصر. إذا بيشوفوني بهالحالة رح يعرفوا إني مو أرمان. لازم فوت بدون ما يشوفوني. كتير منيح. لو انه مهك فتحت الشنطة لكانت انقلبت الامور علينا. منيح ما فتحتها. لازم نخلص بأسرع وقت. اتوقع الحفلة رح تكون حلوة. ايه وانا كمان. هلا منشوف. تفضلي. قديش الساعة؟ 8:15. هذا وقت موسم الفريز. لازم نجيب شوي ماشي مشان نعمل حلويات. ايه تمام. الو مرحبا، تعال على الباب شوي. مهك اطلعي لهون. يلا اطلعي. يرجى من جميع الضيوف التجمع عند المسرح فوراً لأجل رفع العلم. من فضلكم يطلب من الجميع التجمع عند المسرح لرفع العلم الوطني حالاً. شو عم تساوي هون؟
كنت عم دور عليكي جوا. اجينا لحتى نجيب شوية فريز. يلا البرنامج رح يبلش، بدي اياكي تكوني جوا. فوتي بقى، أنا رح جيب الفريز. روحي. لازم فكر بشي شغلي. يلا خلصي شغلك عملنا كل شيء بسرعة. لسه عنا شغل كتير. يا ريت تنتبهوا، بدي كل شي جاهز وبوقته. لازم ما نتأخر. انتبهوا لي على شغلكم منيح. شو في مهك؟ شو مشكلتك؟ ليش عم تطلعي عليهم؟ ناليني عملت شي يضايقك؟ ما بعرف، حاسة إني قلقانة شوي مو أكتر. اسمعيني لقلك. ايه قولي لي. انتي بتعملي اللي رح اقلك عليه، موافقة؟ اها ماشي؟ اختي انت اتركي كل شي علي، لأنه أنا كتير شاطرة بهدول الشغلات. ارتاحي. لحظة رجاءً، أنا في عندي خبر لكم. نحن لازم نكون جزء من هذا الاحتفال الكبير، لأنه بالنهاية نحن هون ضيوف. هلأ في برنامج قصير ونحن لازم نشارك فيه، بعدين رح نرفع العلم، لهيك استعدوا. شوريا، نحن في عنا شغل كتير، نحن ما عنا وقت أبداً إنه نشارك بأي شيء بنوب. لا بس ما هيك نحن رح نخلص كل شيء، نحن ما فينا نرفض هذا الشيء، وهالشيء كتير منيح. هاي الدعوة بتخصنا نحن. انسوا خلص بلاها. يلا مثل ما اتفقنا. لا تنسي. ناليني اغراضنا انحطت هون، يعني حدا يدير باله عليهم. كنت عم اقول خليكي هون، بتعرفي البرنامج بيكون هنيك. सबसे पहले सबसे बढ़ के दिल में मेरे है ये मेरा वतन। आसमां भी हार जाए कर ले कोई जतन। सबसे बढ़ के दिल में मेरे है ये मेरा वतन। هي اللحظة اللي كنا نحن ناطرينها. هذا الشي رح يحسن من وضعي. كيف
ينقفل هذا الباب هلأ؟ هي كانت بدها تخدعنا وعم تلعب لعبة علينا. هلأ خليها تستمتع بالحمام. كيف بتتجرأ تعمل هالشي؟ يلا نالين انبسطي جوا. لا ما في شيء. ايه هذا الشخص كان واحد من الأشخاص اللي خطفوني. ايه طيب بكره بخبره. ماشي. مو معقول ما عاد اشتغل التليفون. أرمان أنت هون؟ قل لي أنت كيف انجرحت؟ تفركشت هنيك وانجرحت. شوف انت خليك هون. لازم احكي تليفون. تليفون مع المعلم؟ ايه. سلم لي عليه رجاء. ايه. اسمعني اعطيني البطاقة شوي، انا نسيت بطاقتي جوا. يلا بسرعة. بس يا أرمان هي البطاقة عليها صورتي إلي. مو مشكلة، أنا بدبرها. أعطيني، هات. تفضل. بالتوفيق. سلام، بالتوفيق. رجاء لحظة. هيمانة البطاقة تبعك. ايه أنا تركت بطاقتي جوا، طلعت لبرا بشغل. وين بطاقتك؟ قلت لك أنا تركت بطاقتي جوا وطلعت لبرا منشان أحكي. ما فيك تفوت، بعد من هون رجاء. كتير ضروري إني فوت، قلت لك تركت بطاقتي جوا وطلعت لبرا منشان شغل. بعد ما فيك تفوت. استنى، هو بيكون المتعهد تبع الحفلة، خليه يفوت. استاذ تفضل. شكرا. أرمان واقف قدامي، لازم شوف مهك بدون ما ينتبه. ناليني تأخرت كتير، يا ترى هي خافت؟ لا، رح أضطر نفذ الخطة بدالها. كان يعطي مثل هيك مناسبات أهمية كبيرة، كيف يترك الحفلة ويروح؟ وين راح يا ترى؟
بتمنى إنه ما يكون صاير معه شيء. رح روح واسأله. اللي خطفوني أكيد بيعرفوني، بس أنا ما بعرفهم. إذا حدا انتبه علي بيخبر البقية. مدام، بعرف التحضيرات عم تنعمل، بس الموضوع تحت إشرافك أنت. أكيد أنا وشوريا رح نحضر كل البرامج، بس أنا كنت عم أعمل جولة لحتى أتأكد من الترتيبات. رجاء اعطيني العلم اذا بتريد. استاذ اعطيني العلم لو سمحت. شوف شو معي، انا صار معي علم، رح اسبقك. مرحبا، شرفتونا كثير منيح. مرحبا شوريا. مرحبا شوريا، هو اللي نظم الحفل. تفضل. لازم روح وخبر نيهال وفيكي إنه أنا رايحة على المطبخ. لا تنسى اللي قلت لك عليه، بتحضر كل شيء. طيب رجال أرمان هون، شو بدي أعمل؟ أهم شيء طيب ماشي. انتبه منيح. بسرعة. خبرني فورا. شوريا؟ انت شو عم تعمل عندك ورا الطاولة هلا؟ ما هيك اتركيني بحالي وروحي من هون. انت بتعرفي شو عملتي؟ طلبتي من هداك الزلمه يهتم بالموضوع. عن جد؟ فعلا الواحد ما بيشوف حاله. كنت قاعد بالخيمة وعم تضيع وقت وهلأ عم تعصب علي. ليكي هلأ أنا مزاجي معكر، لا تزيديها بنوب. جيت لأتأكد من الترتيبات وشوفهم كلهم، ما في أي حدا موجود هون. طلبت من ناليني إنه تدير بالها، بس هي مانا موجودة. كل شي عم يصير هون فوضى، ما حدا فيكم مهتم بشي. أنا لازم أهتم بكل شي، هذا غلطكم. ناليني مو موجودة؟ طيب ليش ناليني مو هون؟ مو أنت اللي طلبت منها إنه تبقى بهالمكان؟ كيف يعني هي مانا مهتمة بنوب بالقصة؟
شوريا، هي عم تحاول تبهرك ويا دوب عم تشتغل شي، بس شاطرة انها تتباهى. ليكي مهك يا ريت ما نتجادل هلا، يلا روحي، انت لازم تكوني هنيك وانا رح ابقى هون. لا، انت روح لانه الكل بيعرفك إلك. انا رح اهتم بكل التفاصيل هون لوحدي، وصحي بدي اياك تبعد فيكي لهون. انا وفيكي رح نهتم بكل شيء ونظبط الامور. انت لازم تقابل الناس، واذا نحن قسمنا شغلنا رح نقدر نوفر كتير وقت. روح فورا. شو بدي اعمل هلا؟ ما هيك ما وافقت ومو جاي على بالها تروح من هون؟ لازم اعمل شي خليها تروح. شوريا، قلي انت ليش عم تطالع شنطتك من هون؟ انا موجودة، لا تكون انت ما بتوثق فيني. فقير